مرة كمان أنا عم بيذكر ضرب المية. مرة وصلنا لمحل كمان فجأة ليكي ورد، بس قفلي المحل وطفي الكهرباء، ماشي؟ يلا bye. كيف لينا؟ منيحة، وأخيراً صارت منيحة. منيحة أكيد؟ إيه أكيد. في شي؟ لا. شو في؟ هي عم تنزل على بيروت. ايه هونيك في مسرحية عاملينها مع جامعة ببيروت. شو في؟ لا ما في شيء.